التحيات التحيات لله لله والصلوات والصلوات والطيبات. والطيبات. السلام عليك السلام عليك أيها النبي أيها النبي ورحمة الله ورحمة الله وبركاته. وبركاته. السلام علينا السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله أشهد أن لا إله إلا الله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Interested in learning more Nurani Qaida, Dua, Surahs, Kalimats and much more? Then subscribe so together we can earn more good deeds.